مجال حجي، اريد اكشف الحقائق، بعد ما حد يضم ضمه ماكو. يا عبد الامير الشمري، هذا انا قدامك ووجهي مكشوف وخشوف الدنيا كلها، وصوته خلي يوصلهم ويتعداهم. انا سر الزهير من عشيرة الزهير العاشور بالناصريه، وشيخ علي جاسم اللفتر عنده شيء خليه يروح يم اهلي اللي كانوا يتفاوضون وياك ذيك الفترة السابقه، وكانوا يطبون لك ويداعونك على باجات وعلى مسدسات وعلى حمايات، طين مجال اخي، وعلى تاهوات وعلى فخفخه وهيبة وهاي السوالف التعبانة. ذولا ناس عربنشي يا عمي ونعرضهم حق عليك الزكية، لا تقطعه لا تقطعه وخل صوت يتعداهم. ذولا ناس عربنشيه، ناس حرامية. انا شوف عيوني شفتهم امراء الوية اثنين اتفقوا، وشوف عيوني صعدوا ناس جدد وخذوا منهم فلوس وجابوهم قالوا متعين على حشد الدفاع وتستلمون راتب، وضحكوا على هاي الوادم الفقرة. هوش حكي عم حشد الدفاع بس المتظاهرين. شوفني هذا انا، شوفني بس المتظاهرين حشد الدفاع والبقية حرامية. اللي يقول لك ناطق رسمي هذا حرامي، واللي يقول لك انا قائد حشد الدفاع هذا حرامي، واللي يقول لك مدير ادارة هذا حرامي وكلب بالكلب. يعني خوش. يعني الفساد حتى بنص هاي. عزيزي الفساد يا بالعباس، خل تسمع للوادم. هسه لو استشهد بويا الحكومة ما لها غرض، انا بري لك الحكومة لا رئيس دولة له غرض ولا جماعة. انا هسه ما الدولة غير تقول الدولة فاسدة، شلون وزير المالية يقول لي ابوي اعطيني بياناتك، تعال هاك فليساتك. غلطان الوادم، بس يا عمي جاي يطبونهم ذولا اللي يسوون رواحتهم قاده وهم بالعباس ابو فاضل. يا عبد الامير الشمري، يا عبد الامير يا الله، يا رئيس اسم الوزراء الكاظمي، بويا بالعباس المسدس ما رامي، نسوانهم ما يقدرونها، نسوانهم ما يقدرونها. خوش حكي بالعباس، نسوانهم ذولا ناس حرامية سلابه قفاصه، يجيني مهتلف 70,000 تاهو هسه عنده وعنده بنزين خانه، منين جابهن دني؟ منين جابهن؟ طيني مجال، منين جابهن؟ كان فلاح بقاع خلفوه، منين جاب التاهو؟ منين جاب الحمايات؟ منين جاب الدهر الاسود هاي؟ ياخذ فلوس من هاي العالم تجدد. انا من 2014 مقاتل عم عفت اهلي دبت غاز ما عندهم، شنو ذنبي؟ بويا شعر ما عنده 1000 دينار زينة. امل شيء؟ شو اسوي له؟ بويا خلصونا، احنا اللي بالمعارك واحنا طبينا واحنا اللي اندهرنا عمي بالعباس كذب. خل يشوفوني وانا هسه ادري هسه لا شافوا بثكم المباشر هذا راح يهددوني ولا 50 لواء. ليش قلت؟ راح لا حبيبي هاي مصالحهم شخصية. انا طلعت البوابة الخامسة وشاك زيجي وطقني الشغف، صار عندي تلف باعصاب الرقبة. طبين قالوا والله اعطونا ابشروا خير انسحبوا. بويا شنو انسحب؟ ها والله داعونا على عبد الامير الشمري وصلنا لهاي. قال عمي جاي يداعون باجات ومسدسات وتخاويل. انا الباج شو اسوي به؟ الباج يعيشني، الباج شو اسخن به؟ عمي لا اريد باج ولا اريد مسدس. عمي بالعباس وقف اكض الساتر بكرك، بكرك اكض الساتر، بس تعطيني زغنبوت ارد الزغنب.